هالوقت حاولت قد ما فيني إنه ساعد اللي حدي هالوقت. صابر عم بيقولوا عمل عمل بطولي، عمل عمل بطولي، بس كمان واجبه، يعني هلا رجع يصير اي مشكل صابر لو رغم اصابته بيلتزم. بالي بلاس، قناة فلسطين الرقمية.